نشرح لكم لي كونسيبت دو باز، الحوايج اللي مهمين باش من بعد اللي بغى يخدم راسو يقدر يخدم راسو. دونك سي با مزيان. كونت هاد السوسيتي نورمالمون في هاد السيمستر غنشوف فيها 3 شابيتر ولا 4 شابيتر ولا 3 بارتي ولا 4 بارتي. لا بروميير يكتب لكم الصوره مزيان. لا بروميير شابيتر 1 كتكون فيه لا كونستيتيسيون دي سوسيتي. دونك كي دي كونستيتيسيون دي كرياسيون. متفقين؟ كومون كريي اون سوسيتي. 2 شابيتر 2 اش غنشوف فيه؟ غنشوف لا ريبارتيسيون دو بينيفيس. بيان سور اون سوسيتي كريي غيكون عندكم اوبجيكتيف ان تغيريزو واحد البينيفيس، واحد لو بروفيت الاخر ديال العام ياك. هذاك لو بروفيت ضروري خاصو يديستريبيا. انا غنشوف كيفاش غنفرق هاد البينيفيس، هادشي في الشابيتر 2. متفقين؟ 3 كنشوف لا موديفيكاسيون دو كابيتال. دونك موديفيكاسيون دو كابيتال. ما كتبانش الورقه. اللي ما كتبانش عنده الورقه عنده مشكل في كونيكسيون، سواء خدام بالواي فاي سواء عنده كونيكسيون ثقيله. حيت انا قدامي دابا اللايف بي سي كيبان داكشي مزيان. دونك موديفيكاسيون دو كابيتال ما كتبانش كامله. وي دونك جو في اسيي نقلب بهادي. جو سي با واش غتصدق. غنحاول. سي بون. سي بون. دونك لا موديفيكاسيون دو كابيتال غنشوف فيها دو بارتي. غنشوف فيها لوغمونطاسيون دو كابيتال وغنشوف فيها لا ريدكسيون دو كابيتال او لامورتيسمون دو كابيتال. شنو هما الحوايج اللي يخليو لا سوسيتي ان تزيد في الكابيتال ولا انها تنقص في الكابيتال؟ متفقين؟ دونك نبدا معكم شابيتر 1 كونستيتيسيون ديال لي سوسيتي. دونك شابيتر 1 constitution des sociétés. وغناخد comme exemple la société anonyme. Donc entre parenthèses société anonyme. كلشي ياخد معايا ورقه وستيلو حيت اللايف ما يبقاش اونريجستري والوراق ما كنظنش انني غنصيفطهم ليكم. دونك الله يحفظكم كلشي ياخد معايا ورقه وستيلو. دونك تبع معايا مزيان. pour créer une société ولا une société anonyme. الا شفت واحد الابليكاسيون لحت لكم البارح خاصني دي اسوسيي. لو مينيموم خاصني 5 اسوسيي. متفقين؟ لو مينيموم pour créer une société c'est 5 associés. une société anonyme bien sûr 5 associés. ياك ها هما عندي لي اسوسيي. وصافي كاين لي اسوسيي راه عندي شركه. لا اش كيخصني من بعد لي اسوسيي؟ اشنو كيخصني من بعد لي اسوسيي؟ بغيتي تصايب شركه اول حاجه تفكر فيها شنو هي من غير لي اسوسيي؟
شي واحد يجاوب. كابيتال تري بيان، خاصني لو كابيتال. تري بيان كابيتال. هاد لو كابيتال في السوسيتي انونيم لو مينيموم تري بيان تري بيان. لو كابيتال في السوسيتي انونيم لو مينيموم هو 300,000 درهم. هادشي الا ما كانش داخل لابورس، الا ما كانش كدير ابيل الوف بوبليك. متفقين؟ لو مينيموم 300,000 درهم. ça marche. هاد الكابيتال مناش كيتكون؟ هاد الكابيتال سي كوا؟ هو لونسومبل ديال لي زابور. لي زابور شنو هما الحوايج اللي كيجيبوا لي لي زاسوسي. متفقين؟ الكابيتال سي كوا؟ هو لونسومبل ديال لي زابور. شنو هما لي زابور؟ هما الحوايج اللي كيجيبوا لي لي زاسوسي. هاد لي زابور كنقص منهم واحد الحاجه باش يعطيوني الكابيتال. اش كنقص منهم؟ اش غنقص من لي زابور؟ لي ديت. تري بيان، كنقص لي ديت. دونك عقلوا معايا مزيان. لو كابيتال ايكال كوا؟ لونسومبل ديال لي زابور موان لي ديت. لونسومبل ديال لي زابور موان لي ديت. ça marche. دونك كاين واحد الطريقه اخرى نقدر نحسب بها الكابيتال. او الكابيتال كيساوي واحد الحاجه اخرى من غير لونسومبل ديال لي زابور موان لي ديت. الكابيتال ايكال دونك نسمي ان كابيتال سوسيال بيان سور. لو كابيتال سوسيال ايكال لو نومبر d'actions fois la valeur nominale de l'action. مثلا الشركه فيها 5000 اكسيون، كل اكسيون لا فالور نومينال ديالها 100 درهم. الا بغيت نحسب الكابيتال شنو غندير؟ تري بيان نيبار 5000 فوا 100. متفقين؟ تري بيان. دونك هادو جوج العلاقات مهمين عندي في الدرس ديال لا كونستيتيسيون. خديتوهم ياك؟ جو باس. تري بيان. الا خديتوهم جو باس. وي دونك تبع معايا مزيان. دونك بور لي جون حيت بالي الاكثر هنا غير لي جون اللي داخلين عندي لي كور ياك. اسيت انفيتو حتى لي جون اللي ما داخلينش. سا مارش. انفيتي كلشي اللي عنده شي صاحبو اللي كيعرف شي صاحبو، اي واحد داخل كيقرا زعما في اسقاط يعطيه لو لين باش يدخل. سا مارش. يلا جو كونتيني. تبع معايا مزيان. ماشي مشكل. تبع معايا مزيان. جو كونتيني. نعطيكم ان بتيت اكزومبل باش نشرح هادشي اللي درت دابا. هادشي اللي دويت عليه دابا غنشرحو في ان بتيت اكزومبل. Donc, le 1-1 2013, 5 associés ont décidé de constituer une société anonyme au capital de X, معرفوش, en action de 210 dirhams l'une. Le 5-1 2013, les associés ont effectué les apports suivants. Les apports des associés. عندي versement en banque, عندي machine de production, عندي matériel de transport, fonds commercial, stock de marchandises, dette. Le 20-1 2013, عندي paiement des frais de constitution 25,000 درهم, travail à faire, calculer le capital, déduire le nombre d'actions, procéder à l'enregistrement comptable. متفقين؟ من هاد التمرين غنحاول نشرح لكم بزاف د الحوايج. تبع معايا. دونك اول حاجه غنشرحها لكم كومون كالكولي لو كابيتال، ولا قبل لو كابيتال سوسيال قلنا هو اش؟ هو لونسومبل ديال لي زابور موان لي ديت. متفقين؟ لونسومبل ديال لي زابور موان لي ديت. فهاد الشركه شنو هما لي زابور اللي عندي؟
عندي فيرسمون اون بونك ياك ولا لا؟ كي دي ابور، شنو هما لي زابور؟ ملي كتسمع كلمه ابور سي كوا ابور؟ قبيله نتوما كدوي على ابور حتى شي واحد ما شرح لي شنو هي ابور. دونك جو سي با علاش قلبت الكاميرا. يلا شنو هو ابور؟ مساهمات. لا. سي كوا ان ابور؟ مساهمات لا. مساهمات حصص معاهم contribution des associés. très bien la contribution des associés هي بالعربيه هي المساهمات، ولكن اش كتعني لي ابور؟ حصص كل واحد؟ لا. اون ناتور اون نيميرير اي شنو هي ديك راس المال لو فينونسمون؟ لا. الكلمه اللي بغيت ما لقيتهاش، الكلمه اللي بغيت تو سكو بوف ابورتي لي زاسوسيي. وانا دارك اشنو يقدروا يجيبوا لي لي زاسوسيي؟ شنو هما هادو الحوايج اللي كيجيبوا لي زاسوسيي؟ نيميرير و ناتور اي شنو هما؟ اكسيون لا. كيجيبوش لي زاكسيون، كيجيبوا لي واحد الحاجه اللي كتحول لاكسيون، كيجيبوا لي لي زابور وداك لي زابور كيتحولوا لاكسيون، كيجيبوا فلوس وكيجيبوا لي زابور او ناتور. ولكن اش كيتسماو هاد لي زابور؟ سي كوا؟ tout ce que les associés apportent à l'entreprise, que ce soit argent ou marchandises. Très bien. Les biens, très bien سعيد. هذه هي الكلمه اللي باغي نقول بها. les apports هما l'ensemble des actifs، هما l'ensemble des biens. très bien. متفقين. فلوس ماتيريال كي دي ابور دي des apports en nature et des apports en numéraire. très bien. les apports en numéraire شنو هما الفلوس، la banque. ça marche. les apports en numéraire هما الفلوس. les apports en nature هما les immobilisations مثلا، هما le stock، هما شفت قبيله شي وحده كتبت créance etc. متفقين. هادو كيتسموا دي زابور اون ناتور، والفلوس هما دي زابور اون نيميرير. متفقين. دونك هادي لا بونك مثلا. ça marche. و لي ديت راه معروفين، كاينين لي ديت دو فينونسمون، وكاين نوع ثاني ديال لي ديت هما لي ديت، النوع ثاني ديال لي ديت من غير دو فينونسمون هما لي ديت. شكون اللي يقدر يعرفهم من غير لي ديت دو فينونسمون؟ شنو عندنا؟ ديت دو فينونسمون كيكونوا في كلاس اون ياك، الفينونسمون بيرمانون. كاين النوع الثاني لي ديت فورنيسور. تري بيان وي. دونك هادو بلوس دان نو، هادو موان دان نو. متفقين. هادو لي زومبران. تري بيان. ليتر دو شونج داخل في الفورنيسور. تري بيان ما عليكمش. مزيان. دونك تبعوا معايا مزيان، نحاول نحسب لو كابيتال ديال هاد الشركه. تبعوا معايا مزيان. لونسوم ديال لي زابور فيرسمون اون بونك سي ان ابور ياك. دونك كنحطو دونك كابيتال ايغال 200,000 بلس كاس واش حتى هي ابور نيميرو؟ وي. ماشين دو برودكسيون شحال؟ 180,000 ابور. زيد بلس ماتيريال دو ترونسبور 160,000. فون كوميرسيال 140,000 بلس ستوك دو مارشانديز 40,000. حدو معايا لا ننسى شي حاجه. دونك 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. ها انا ساليت لي زابور. هادو هما لونسومبل ديال لي زابور. متفقين. اش خصني ندير دابا؟ خصني نقص منهم لي ديت. شحال عندي من ديت؟ جوج، وحده فيها 80,000 وحده فيها 40,000. دونك موان 80,000 زائد 40,000. وفحال هكا غنكون طبقت العلاقه اللي عطيتهم في الاول. لونسوم ديال لي زابور موان لي ديت. ها لي زابور حتى لهنا، وهادو لي ديت.
دونك 200,000 زائد 180,000 زائد 160,000 زائد 140,000 زائد 40,000 ناقص 80,000 زائد 40,000. شحال تعطيني؟ كالكول. شوف تحسب لي الكابيتال ديال الشركه. دونك كابيتال سوسيال ايغال شوف تحسب لي 600,000. كلشي خرجت لي 600,000. 680,000. دونك كاين مشكل. 680,000 دونك نعاودو نحسبو. دونك عندي 200 بلس 180 380 زائد 160 480 440 و 140. دونك 180 بلس 160 بلس 180 بلس 200 ناقص 120. سي بون 600,000 600,000 ماشي 680 600,000 600,000 600,000. شوف ملي كديروا ناقص ديروا اونتر بارونتيز، ملي غديروا موان ديروا اونتر بارونتيز. سي بون تبع معايا مزيان. جو كونتيني. الا بغيت نحسب النومبر داكسيون تبع معايا مزيان. عندي لا فالور نومينال ديال هاد لي زاكسيون ولا لا؟ وي عندي ولا لا؟ شحال الفالور نومينال؟ شحال لا فالور نومينال؟ بزاف. شحال لا فالور نومينال؟ تري بيان هي 200 درهم. الا بغيت نوبر داكسيون شنو غندير؟ غندير لو كابيتال سوسيال اللي عندي سور لا فالور نومينال. الكابيتال سوسيال عندي هو شحال؟ 600,000 ولا فالور نومينال هي شحال؟ هي 200. دونك النومبر داكسيون شحال غيعطيني؟ النومبر داكسيون شحال غيعطيني؟ 3000 اكسيون. ميرسي شير بروفيسور. دونك جو كونتيني. من بعد الكابيتال سوسيال غنحاول ندير لونغيسترومون كونطابل ديال لا كونستيتيسيون. تبع معايا مزيان كلشي ياخذ معايا هادشي باش نكمل. كلشي ياخذ معايا هادشي. Merci beaucoup bien à vous. Merci beaucoup سي أسامة. دونك جو باس. من بعد ما درت نوغ داكسيون قلنا غندير لي زيكريتور كونطابل. دونك pour calculer ou pour procéder à l'enregistrement comptable خاصني بعدا نقسم لي زابور اون ناتور لي زابور اون نيميرير. متفقين؟ دونك لي زابور اون نيميرير عندي شحال كيساويو؟ لي زابور اون نيميرير لي زابور اون نيميرير هما لا بونك اللي هما شحال؟ 200,000. متفقين؟ لي زابور اون ناتور شحال غتبقى ليهم؟ الا كان عندي الكابيتال فيه 600,000 لي زابور اون نيميرير فيهم 200,000 شحال غيبقى لي لي زابور اون ناتور في نظركم؟
400,000. Très bien. Très très bien. Très bien. Donc, d'abord on doit les écritures. Donc la première écriture, je ne sais pas la promesse d'apport ou la souscription. Chauffe. Qu'est-ce la date de la création? La date de la création est le 1 2013. متفقين؟ نحاول ندير فيها ce qu'on appelle la promesse d'apport. كيفاش غندير لهاد la promesse d'apport? Les comptes de promesse ولا les comptes de souscription هما 3 4 6 1. عقلوا عليه مزيان. 3 4 6 1. كتكون في associé compte d'apport en société. Associé compte d'apport en société. ياك وغنقسموا en numéraire et en nature. Donc غنزيد باش نزيد en numéraire و3 4 6 1 جوج باش ندير en nature. Associé compte d'apport en société en numéraire et en nature. On sait très bien que les deux comptes ما كاينينش في بلان كونطابل ياك في بلان كونطابل غنلقاو غير 3 4 6 1 حنا كنزيدوا واحد وجوج باش نفرقوا لي زابور او نيميرا او ناتور متفقين دونك لا دات دو سوسكريبسيون هي لو 1 2013 متفقين نحط لي زابور او ناتور اي او نيميرال او نيميرال عندي شحال 200000 دونك جو مي 200000 او ناتور 400000 متفقين في الكريدي اش غيكون عندي لو كابيتال سوسيال واحد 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 دونك كابيتال سوسيال اللي هو شحال 200000 و 400000 اللي هي 600000 باين ياك هاد لا بروميير ايتاب سميناها لا سوسكريبسيون او لا بروميس دابور promesse d'apport. Il est bien, je passe. C'est bon, je passe. La deuxième étape, من بعد درت la promesse كندير la réalisation de les apports كنجيب les apports les associés كيجيبوا لي les apports متفقين هادوك خمسه لي associés اللي عندي غيجيبوا لي les apports شنو هما les apports اللي عندي تبا معايا مزيان دونك لا دات اهم حاجه هي لا دات واللي بالي دونك لا دات هو اش هو le 5 1 2013 دونك je mets le 5 1 2013 ندير لا رياليزاسيون ديال لي زابور متفقين هاد لي زابور اللي عندي هاد بونك ماشين دو برودكسيون ماتريال ترونسبور فون كوميرسيال ستوك دو مارشانديز نحاول نكلاسيون باغ لوردر ديال بلان كونطابل متفقين اول حاجه عندي غنحط هو لو فون كوميرسيال دونك جو مي فون كوميرسيال فون كوميرسيال شحال لا فالور ديالو 140000 ياك ensuite من بعد فون كوميرسيال دونك عندي ماتيريال très bien matériel outillage machine de production matériel et outillage دونك انا حيدت هاد الجوج بقات ليا ماتيريال دو ترونسبور دونك ماتيريال اوتياج شحال 180000 ما كندير والو دابا كنحط غير لي زابور اللي عندي متفقين غير كنحاول نكلاسيون باغ اوتر ديال بلان كونطابل حطيت فون كوميرسيال حطيت ماتيريال اوتياج غنحط ماتيريال ترونسبور متفقين شحال 160000 ensuite دونك واحد جوج ثلاثة marchandise marchandise شحال لا فالور ديال marchandise عندي 40000 اي ensuite غنحط بونك ونجي نحط لي بونك شحال 200000
ونجي نحط لي نيميرو دو كونط. دونك هنا جوج جوج تلاتة زيرو، جوج تلاتة تلاتة جوج، جوج تلاتة ربعة زيرو، تلاتة واحد واحد واحد، اي خمسة واحد ربعة واحد. فهمتوني شنو درت ولا لا؟ حطيت لي زابور اللي عندي. متفقين؟ حاجه باينه، ما زدت ما نقصت. واش باين هادشي اللي درت ولا لا؟ الا كان ما باينش نعاود، الا كان ما باينش نعاود. باين، سي بون. دونك تبعوا معايا مزيان. هاد لي كونط دو بروميس، لي كونط دو سوسكريبسيون اللي كانوا عندي هنا في الديبي خصني نحيدهم، حيت ما بقيتش خدام بهم، حيت ولات عندي رياليزاسيون، ما بقاش عندي اون بروميس، ما بقاش عندي اون سوسكريبسيون، ولات عندي رياليزاسيون ديال لي زابور. متفقين؟ دونك هاد لي دو كونط غنحيدهم. صا مارش. كانوا فين؟ كانوا في الديبي، غنحطهم في الكريدي. دونك جو مي تلاتة ربعة ستة واحد واحد، تلاتة ربعة ستة واحد جوج. Associer compte d'apport en société en numéraire. Associer compte d'apport en société en nature. Donc 200 000, 400 000. متفقين؟ باقي ما ساليتش. حطيت لي زابور، حطيت لو كونت دو بروميس، لو كونت دو سوسكريبسيون. متفقين؟ باقي خصني نزيد نحط حاجه اخرى في الكريدي باش يكون عندي ليكيليبر. اش خصني نحط في نظركم؟ لا ماشي فري دو كونستيتيسيون، باقي ما وصلش لي فري دو كونستيتيسيون السي بدر. غير في هاد ليكريتور باش يكون عندي ليكيليبر. اش خصني نزيد هنا؟ تري بيان، خصني نحط لي ديت، لي ديت اللي عندي في هاد ليكزيرسيس. تري بيان، لي ديت تري بيان، تري بيان. خاصني لي ديت. عندي دو ديت، عندي اون ديت سور ماشين دو برودكسيون 18 شهر، وعندي اون ديت فورنيسور. متفقين؟ دونك نبدا بالديت سور ماشين دو برودكسيون. كون جو دي اون ديت سور ماشين دو برودكسيون سيتادير او 18 شهر، كتبين لينا 18 موا ياك ولا لا؟ يعني اكثر من عام. دونك جو مي fournisseur d'immobilisation. كاينه في الفينونسمون بيرمانون. متفقين؟ ولا ديت الثانيه هي ديت باينه، سي اون ديت فورنيسور. جو مي فورنيسور. لا فالور ديال الاولى شحال؟ 80000، والثانيه 40000. نعاود. عطاونا سيدي قال لك في لي ديت جو دو ميتر لي ديت في الكريدي ياك ولا لا باش يكون عندي ليكيليبر. دونك جو مي عندي اون ديت ديال 18 موا اكثر من عام، دونك فينونسمون بيرمانون، دونك سي اون ديت دو فينونسمون ياك ولا لا؟ سور ماشين دو برودكسيون. شحال لا فالور ديالها؟ 80000. ديت خديت بها اون ماشين دو برودكسيون. متفقين؟ دونك لو كونت اللي غندير هو فورنيسور ديموبيليزاسيون. سا مارش. هادي باينه. من بعد الكونت الثاني اللي عندي اون ديت فورنيسور. ديت فورنيسور راه كونت باين، كنحط فورنيسور. لو نيميرو دو كونت هنا 1 4 8 6، وهنا 4 4 1 1. سي اون ايكري فورنيسور اف ا بيي، لا فورنيسور اف ا بيي اميمه امتى كنديروها؟ فورنيسور اف ا بيي الا قال لك لا سوسيتي غتخلص دي ليتر دو شونج، غتخلص دي بيا اوردر. متفقين؟ غتخلص ان افي دو كوميرس. elle prend en charge un effet de commerce. هذيك لا ديت elle est sous forme d'un effet de commerce. متفقين؟ بحال لو كا بحال ليكزامان ديال العام اللي فات كنعطيهم دي ليتر دو شونج ا بيي. هذيك الساعه ديري فورنيسور اف ا بيي. مي دابا عطاك غير فورنيسور اون ديت فورنيسور، دونك ما عندكش حق ديري فورنيسور اف ا بيي، غديري فورنيسور. متفقين؟ دونك ساليت هاد ليطاب، نكتب هنا رياليزاسيون ديال لي زابور. يا با سوسي، انت شي مشكل. دونك تبع معايا. بقات لي اخر ايطاب شنو هي؟
من بعد لو 5 عندي لو 20 2013 paiement des frais de constitution 25000 درهم. paiement des frais de constitution 25000 درهم. Donc très bien, les frais de constitution. Donc je suppose que les frais de constitution تخلصوا دابا frais de constitution. Très bien. Je suppose que les frais de constitution تخلصوا عندي بلا بنك متفقين. Donc je mets شحال لا date le 21 2013. Donc je mets 20 1 2013 متفقين. كنكتب هنا frais de constitution. تخلصوا par chèque, c'est-à-dire banque. Mais wesh paiement par chèque. Je suppose que le paiement par chèque. Donc on a dit لكم هنايا paiement des frais de constitution par chèque numéro مثلا 10. متفقين. Donc frais de constitution banque. هنا جوج 1 1 1 وهنا 5 1 4 1. متفقين. شحال دير لي فري دو كونستيتيسيون؟ عطينا 25000 درهم. دونك جو مي 25000 درهم 25000 درهم. وهنا غنحط فري دو كونستيتيسيون ولا بحال هنايا عطيتكم نيميرو تشيك. فوميو تكتبوا نيميرو تشيك. شيك نيميرو 10. دونك نديرو شيك نيميرو 10. متفقين. دونك هادو هما لي زيتاب اللي عندي في لا كرياسيون ولا في لا كونستيتيسيون ديال السوسيتي. لو كا ديال ليبراسيون انتغرال. واحد كيكون بروميس، جوج كتكون لا رياليزاسيون، ثلاثه كتكون لي فري دو كونستيتيسيون. متفقين. دونك اشنو شفنا تو دابور كومون كالكولي لو كابيتال ديال الشركه. او نادي كو لو كابيتال غنشد لونسوم ديال لي زابور مول لي ديت. متفقين. لي زابور بقيت كنسولكم قلتوا لي هما ناتور، وبقيت كنتسنى في لو مو ديال اكتيف ديال بيان. متفقين. لي زابور هما لي بيان، هما لاكتيف داكشي اللي كيجيبوا لي زاسوسيي، كنقسم منو لي ديت باش يعطيني لو كابيتال. سا مارش. هادشي اللي درت في هاد لو كا. حطيت لونسوم ديال لي زابور في الليبيل اللي ما كانش كنديرو فري دو كونستيتيسيون. وي بيان سور بحال في الليبيل هنا كون ما كان عندي لا شكل والو غندير فري ولا بايمون دي فري دو كونستيتيسيون تو سامبلومون. دونك جو ريبرون. حسبت لو كابيتال. من بعد بغيت نحسب النوغ داكسيون. دونك بور كالكولي لو نوغ داكسيون شنو غندير؟ جو سي كو لو كابيتال ايغال ا كوا؟ لو كابيتال ايغال نوغ داكسيون فلا فالور نومينال. انا لا فالور نومينال عندي هي شحال؟ هي 200 درهم. متفقين. دونك الا بغيت النومبر داكسيون شنو غندير؟ الكابيتال اللي حسبت 600000 على لا فالور نومينال اللي هي 200. دونك عطاتني العدد ديال لي زاكسيون هو شحال؟ هو 3000. متفقين. جيت صايبت لي زيكريتور، قسمت لي زابور اون نيميرال اون ناتور بيان سور ياك ولا لا. حطيت هنا كابيتال سوسيال. ليطاب الاولى لا بروميس دابور. درت هنا لا رياليزاسيون. حطيت لي زابور اللي عندي في الديبي. ديما لي زابور في الديبي لي كونط دو بروميس ولا لي كونط دو سوسكريبسيون غنحيدهم عليا. متفقين. حيت دابا انا في الرياليزاسيون هما حيدتهم. وغنحط لي ديت. عندي دو ديت. وحده خديت بها اون ماشين دو برودكسيون 18 موا دونك فورنيسور دي موبيليزاسيون. متفقين. كون قال لينا مثلا 8 شهور كنت غندير ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون 4481 4481. عقلوا مزيان. كون قال لنا مثلا 8 شهور كون هنا يعطاونا ديت ديال 8 موا كنت غندير ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون. متفقين. ما كنتش غندير فورنيسور دي موبيليزاسيون. اي جو كونتينيو. اخر ايطاب فورنيسور هو اللي عطاونا ديت فورنيسور، وهي اسهل اكريسيور عندي ولا اسهل كونت عندي. كنحط فورنيسور 4411 هو خدمنا به من الاس 1. اخر ايطاب هي لي فري دو كونستيسيون. دونك جو مي فري دو كونستيسيون في الديبي بونك الكريدي. دونك جيسبيغ كو لا سيونس فوز ايتي يوتيل. غنبقى مره ندير لكم دي لايف بحال هكا غيكونوا زعما صغار 30 مينوت 40 مينوت نشرح لكم شويه دي بارتي دو كور ياك ولا لا. ولا نفهم شي حاجه راه il peut me contacter avec un grand plaisir. الله يعاونكم الله يسهل لكم.